ماشي. السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بيكم في مركز جراحات الشخير. ودايما ما بنقول بفضل ربنا من نجاح لنجاح، لكن النهارده الحقيقة نجاحنا مختلف. احنا النهارده ناجحين بامتياز ولحد مهم جدا من خارج بلدنا، لكن هو يعتبر من أهلنا. السودان من أعز وأقرب الناس الحقيقة لينا. معانا النهارده مفاجأة، معانا سيادة اللواء أماني مصطفى. طبعا ما هتفتكروا ان انا اقول سيادة اللواء فلان الفلاني، لا، النهارده معانا سيادة اللواء أماني من البوليس السوداني، مش كده؟ جاي لنا الحقيقة بمشكلة كبيرة. انا مش هينفع اتكلم على مشكلتها، لازم سيادة اللواء هي اللي تقول لنا. سيادة اللواء أماني ازيك؟ منورانا. الله يديك العافيه. قولي لي بقى ايه حكايه بقى التعب بتاعك؟ والله انا كان عندي حساسيه، حسيت بقى قبل 6 سنة كده تقريبا، باخد علاجها فبقت ماشيه في تطور، يعني ما بقدر اتنفس بالليل بالذات، بيكون في كتمه في النفس، بيكون في شخير شديد، يعني انا في كل نص ساعه بصحى. كل نص ساعه بتصحي؟ نعم بصحى. كم سنه على كده؟ كم سنة؟ 6 سنوات. نعم تعب. نعم. فجيت على هنا، فالحمد لله. وما كنت عارفه عندي انا لوز اصلا من انا صغيره، ما حسيت بيها. تمام. فجيت عليكم انتوا هنا فلقيت ايه تاني بتشتكي بيه غير ارهاق في الجسم عام؟ يعني الناس بتنوم بتكون تصحى نشطه، انا بكون ما دايره انوم، عشان لما اصحى بكون تعبانه. انتوا شغلتكم شغله مرهقه، كنت ازاي بتشتغلي شغلتكم المرهقه؟ بعاني والله، والمعاناه بعاني كتير. اه. وما بحب الليل اصلا يجي. ليه بقى؟ ما اقدر انوم. ليه؟ بالليل ما اقدر، في كتمه في النفس، فكل دراسة ساعه انا اصحى عشان اشرب ميه وكده. كم سنه على كده؟ 6 سنة الحمد لله. طب خلال ال6 سنوات دول ما طرقتيش اي طريقه من طرق العلاج؟ بمشي بيقول لي خفض وزنك، مع ان انا وزني كان اقل من كده كتير. فوزني ذاته زاد يعني. فبيقول لي خفض وزنك، بس ما فيش حاجه. وخفضت وزنك وما جابش نتيجه؟ ما في حاجه. نعم. طيب احنا جيت لنا من قد ايه؟ اسبوعين ولا 10 ايام؟ اسبوعين تقريبا. اسبوعين. كشفنا على سيادة اللواء أماني الحقيقه، وجدنا سد في الانف غير طبيعيه. نعم. كان عندها حاجز وكيس هواء وغضاريف متضخمه جدا. وجدنا سقف حلقها باللوز. خدوا بالكم احنا دايما بنقول الحاجات دي تقريبا هي المشتركات في عمليات الشخير، لكن هو اللي احنا بنعمله هو ده التكنيك اللي بيتعمل. سواء كانت اللوز بتتشال، طب بعد ما بنشيل اللوز بنعمل ايه؟ بنوسع الحلق ازاي؟ بنعمل تجميل لسقف الحلق، وبنوسع سقف الحلق مع عضلات الحلق ازاي. الحقيقه هو ده التكنيكاليتي بتاعت العمليه، وهي دي بفضل ربنا المهاره اللي ربنا انعمها علينا، وبتجيب نتائج شبه 100% مع العيانين. سيادة اللواء أماني، قولي لي انت بعد ما عملنا العمليه كان في شويه تعب؟ طبعا التعب بتاع العمليه، لكن النفس في نفس اليوم. في نفس اليوم؟ ليه؟ يعني احسن كتير. احنا كنا حطينا لها دعامه، والدعامه برضه افضل. عملت الحقيقه طفره في عمليات الانف، بحيث ان الانف بقى العيان يخرج. نعم. انت قلت ما حسيتيش باي حاجه بمناخيرك؟ لا، النفس بقى كويس خالص من يوم ما عملت العمليه. رغم الدعامه كانت فيه، حسيت براحه في النفس. نعم. كويس. قولي لي كده، بعد العمليه خرجتي بعد العمليه خدت قد ايه تقريبا؟ ولا ما كنتش يعني اقل من ساعه كده. ساعه تقريبا. نعم. خرجتي بعد العمليه بقد ايه؟ يعني روحنا ساعتين كده، ما عدينا بعد العمليه. نعم. رحت على رجليكي ولا كنت؟ لا، برجلين الحمد لله. كنت كويسه؟ نعم. يعني احكي لي خلال ال10 ايام اللي بعد العمليه. يعني انا سمعت ان انت تمام. بس العمليه عشان اللوزه وكده بس، لكن تاني النفس ما في اي شكوى. انا سمعت ان انت دخلت المطبخ وطبختي. نعم. على فكره نعم. ناس قالوا لي. نعم. خدي بالك. نعم. دخلت المطبخ ومارست طبيعي حياتك. عادي بس اليوم الاول والثاني، لكن تاني عادي. طب هقول لك على حاجه، احنا بعد 10 ايام من العمليه انت حاسه بتحسن؟ نعم كتير خالص. ايه بقى التحسن انت حسيتيه؟ النفس طبيعي. يعني ايه طبيعي؟ ما بتنفس ببقي زي زمان، من مناخيري الهواء يخش ويطلع. ايه تاني؟ وما في ارهاق، ما في تعب. كان في ارهاق وتعب خالص. ما بحب انوم، عشان لما انوم لو نمت نص ساعه بقوم ما تمام. ودلوقتي لكن هسي 100% الحمد لله. بتنامي قد ايه دلوقتي في اليوم؟ هيك بنوم كتير. بتنامي كتير؟ ما كنتش بتنامي قبل كده؟ ما في نوم فعلا؟ والله العظيم.
يعني دلوقتي في خلال اول 10 ايام بعد العمليه بقى في نوم يعني وراحه؟ انا ما حصل نمت مثلا 4 ساعات ورا بعض كده، ما حصل. بالك قد ايه ما نمتيش 4 ساعات على بعض؟ كتير كتير. ودلوقتي نمتي؟ الحمد لله. يمكن نمتي كويس عشان في مصر واهل والله مصر الحمد لله كله ومستريحه كله وبتاع. الحمد لله، ها؟ ان النفس اهم حاجه، دي نعمه من عند ربنا الحمد لله. ايه تاني اتحسن فيكي بعد العمليه ما كنتيش واخده بالك؟ نشيطه شديد. نشيطه. نعم. والروايح بالرغم كانت في الدعامه انا بشم روايح يعني انت كنت قويه شديد. يعني قبل كده ما كانش الشم كان قليل؟ ايوه خالص خالص، لكن بالدعامه لما كانت في انا بالريحه قويه خالص. على فكره طبعا احنا سياده اللواء اماني مش جايه لوحدها، احنا عايزين نتاكد من الكلام اللي هي قالته، هل فعلا التحسن زي ما هي بتقول؟ الناس اللي حواليها اخبارهم ايه؟ احنا معانا 2 الحقيقه مهمين جدا، معانا بنتها الدكتوره هاله، ودي دكتوره هاله اتفضلي. دي مش هينفع يعني تشوف حاجه قليله وتعديها، دي دكتوره. ومعانا زوجها الاستاذ علي علي نعيم. اتفضل، اهلا بيك يا استاذ علي. اهلا بيك. اطلع ده مش ايوه. ناخد بقى لا خليك تعالي ده انت الحفله بتاعتك النهارده. دكتوره هاله. ايوه. قولي لنا يا دكتوره هاله، انت شايفه ماما ازاي قبل وبعد؟ ماما قبل كانت ما بتنوم نهائي، يعني كل نص ساعه بتصحى، ساعة نومة بالليل كلها بتكون 3 ساعات بس. هسي بقت تنوم نوم متواصل، يعني 4 ساعات 5 ساعات نوم متواصل بيكون دلوقتي. أيوة. انت بتاخدي بالك؟ ايوه. ما هو طبعا هي عملت العمليه وانت قاعده ملاحظاها، قاعده ملاحظه كل حاجه. حتى الشخير بالليل قل كتير، كان بيجيها خنقه بالليل برضو، اختفت تماما بعد العمليه. الخنقه راحت والشخير راح. أيوة. النفس اخباره ايه؟ النفس بقى كويس شديد، بتتنفس عادي. اقول لك على حاجه. أيوة. انت كنت مصدقه ان هي تتحسن كده؟ لا بجد والله، لانه جربنا لا علاجات كثيره ما جابت معي نتيجه. كنت متخيله او منتظره ان العمليه يبقى فيها هذا التحسن؟ لا. كنت فاكره اقل من كده شويه وكانت أيوة. هتبقى كويس. كويس. كنت متخيله انها هتتحسن سريع كده يعني. سريع. ايوه. هي من الاسبوع الاول بقت كويسه. وبتقولي دخلت انت اللي قلتي لي ان هي دخلت المطبخ. دخلت المطبخ عادي. عملت لكم ايه؟ قولي. اكل سوداني. طب قولي لنا اكل سوداني اسمه ايه؟ عملت لنا ملاح نعيميه. ايه؟ ملاح نعيميه، اكله سودانيه حلوه يعني. ايوه. طيب خلاص. الاستاذ علي، انا طبعا مش يعني الاستاذ علي ده مهم جدا بالنسبه لنا، لانه قاعد يهزر معايا الحقيقه قبل العمليه ويقول لي مش عارف ايه. قلت لي ايه؟ هو دكتور هشام قبل العمليه انا داير يعني اشكرك على حسن استقبالك، ربنا يكرمك، وعلى جمال حديثك الطاهر. انتوا اخواتنا. انت بتتكلم بعدين انا داير اقول عندنا كما يقال ان من سمع ليس كمن راى. فنحن شفناك على التلفزيون، شفناك على اليوتيوب، على الفيسبوك، لكن بعد ما راينا الرؤيه اختلفت تماما. معقوله؟ وانا حقيقه حسيت بها طابت مجرد ما قابلتها انت وطمنت على ان العمليه دي ان شاء الله حتكون بسيطه. اماني سيد اللواء اماني يعني 6 سنة بالحالة تعبانة جدا. ما بتنومش بالليل مرتاحة، بتقوم جسمها تعبان، يعني وشها تشعر انه ما مرتاحة على عيونها. تشعر انه يعني هي بتجاملنا ساي لكن تعبانة شديد. ظروف شغلها وهي كزولة كانت ضابطة بوليس وكده ما تحدينا انه نحن نجي اجازة عشان نعمل لها العملية. الحمد لله اول ما قررنا القرار ده ونزلنا من السودان على دكتور هشام، انا من الاول طمأنيت انه العمليه حتكون ناجحه جدا. ليه؟ ازاي؟ اولا الصوره العلميه اللي انت قاعد تناقش بها الاشياء، يعني احنا ما اطباء لكن نعرف من خلال المناقشه ومن خلال الاليات، يعني انت خش في تحدي انه حتعمل العمليه لانسان بعد اسبوع حيجي يقابله حسجل له، يعني فاذا كان عمليه فاشله حنقول فاشله يعني. ثانيا بعد العمليه مباشره هي قالت ساعه، هي يعني 45 دقيقه، وقعدت في الانتظار نص ساعة 45 دقيقة. تمام. بعد ذاك على رجليها مشينا، ركبنا التاكسي ومشينا على السكن. كنت مصدق الكلام ده؟ صراحة لا. كنت مصدق ان هي هتبقى وبعدين يعني لما شفت غرف الانتظار اتخيلت حنكون قاعدين 3 يوم 4 يوم. وشلت هم يعني حنكون قاعدين كيف وين والكوبيشن بتاعها حيكون منو كده. لكن حقيقة دكتور هشام انا بعتبر ده مش مسألة طب، دي مسألة انسانية ربك خصاك بها، وربنا يحفظك ويديك الصحة والعافية ان شاء الله. ربنا يكرمك. الشيء المهم جدا اماني من ثاني يوم اتحسنت خالص في النفس، خشت المطبخ. طبعا هي عارفه انا ما باكل الا من يدها هي يعني. فانا كنت يومين صايم
فهي مجرد ما خشت المطبخ انت بتتكلم كلام بقى يعني ايه، يعني زي ما بيقولوا اسرار بيوت بقى دلوقتي. نعم، يعني انا ما أيوة. باكل ميلة من يدها، يعني هي تعرف كده تماما. ربنا يبارك لك فيها يا رب. فالحمد لله نحن هسه الان مرتاحين جدا ومبسوطين جدا وممتنين جدا يا دكتور هشام. مبسوط ان هي بقت كويسه، مبسوط انها كويسه والله طبعا. ومروحين مسافرين بلدكم الثاني وهي كويسه والله. اول حاجه يعني مصر يعني هي بلدنا الثاني والاول. ربنا يكرمك. رحابتها واستقبالها وناس الجميلين، انا حقيقه انا حقيقه حكومه وشعب وناس طيبين جدا والله. ربنا يكرمك. ونحن يعني في النهايه بلد واحده يعني. طبعا. نعم. طبعا رغم اختلاف الالوان لكن بلد واحده يعني. طبعا. الاستاذ علي من الناس الحقيقه الظراف جدا، شخصيه مرحه جدا، ما كانش محسسنا ولا محسس اهل بيته واسرته باي قلق. من اول ما دخل هو قاعد يهزر ويضحك، ويعني زي ما بيقولوا كده ايه، بيخفف يعني وطأة اذا كان في عمليه او قلق. لكن الحقيقه هو يعني شخصيه ظريفه جدا جدا جدا. يا بختك بيه ويا بختك بيها والله، حقيقه يعني. وربنا يبارك لكم في الدكتوره هاله يعني. وانا ان شاء الله بعد ما رجع دكتور هاله السودان حنجي شهر عسل ان شاء الله ثاني جديد مع المدام ان شاء الله. مع طبعا لوحدكم بقى، لانه بعد خلاص بقت حاجه جديده يعني والله ان شاء الله. طب شو مش بقول لكم دمه خفيف. الله يديك العافيه. برضه دكتور هشام انا داير ارسل رساله الشكر لكل الاستضافه اللي معك يعني. ربنا يكرمك. استقبال وجمال وحسن وطيبه، وده الشيء اللي عهدنا في اهل مصر يعني. ربنا يكرمك. فكل الاستضاف هنا في المركز، وحقيقه انا يا ريت لو كنت يعني زي ما بقولوا ليت لساني كان في يدي، لا يعني كفيتك شكرا وسعنا تقديرا. ده انت يعني زي ما بيقولوا اسعدتنا، ويعني قلت ما فيه الكفايه والله. الله يكرمك دكتور. ربنا يكرمك. انا ما فيش حاجه بتسعدني في الدنيا اكتر من عيان يجي لي وهو زي ما بيقولوا في كرب وفي شده وفي مرض، ويخرج من عندي بفضل ربنا اولا واخيرا سعيد مسرور. ويعني لا تنسونا من الدعاء ان شاء الله. دي حاجه. والمرضى بتوعي زي ما انا بقول دايما هم مش مرضى بيمشوا ويسيبوني والموضوع بينتهي. احنا بنكون زي صداقه يعني كده ما بيننا وما بين بعض على طول المدى باذن الله. هي زي ما بيقولوا هي في رقبتي على طول بفضل ربنا. تحسن 10 ايام بالمنظر اللي هي بتقوله ده يعتبر بالنسبه لي تحسن 50% زي ما انا بقول. والقادم يبقى احسن. شويه الام في الحلق شيء طبيعي جدا بعد العمليه. اللي انا شايفه في تحسن اكتر من كده كمان، ولكن لغايه هذه اللحظه ده التحسن اعلى من المطلوب ان شاء الله بفضل ربنا. ان شاء الله. نورتنا يا دكتوره هاله. شكرا لك يا دكتور. نورتنا يا سياده اللواء. نورتنا يا استاذ علي. الله يكرمك دكتور. وانتوا في بلدكم الاول والثاني مصر مره اخرى، وترجعوا بنا بالسلامه ان شاء الله. شكرا. زي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام ابراهيم.